بسم الله الرحمن الرحيم. أعزائي زوار ومتابعي قناة إيطاليا أكسسوار، مرحبا بكم من جديد في هذا الفيديو القيم والمهم كما عودناكم دائما، والذي سنستعرض فيه عدة مزايا يمكن إضافتها للسيارة مهما كان نوعها. كما تشاهدون الآن فلدينا سيارة من نوع فياط 500. سوف نقوم بتركيب وخياطة غلاف المقود الذي يتميز بنعومته وقوته وجماليته، خاصة في طريقة خياطته بحرفية عالية بأيادي مبدعة ورائعة. كما سوف نقوم كذلك بتركيب شاشة من نوع أندرويد نستبدل بها الراديو القديم، وهي مزودة بمزايا عديدة منها الجي بي اس، البلوتوث، وكذلك البلاي ستور وعدة تطبيقات أخرى، مع كاميرا خلفية ورادار كذلك. ثم سنقوم بإزالة يعني الأضواء الخلفية وتغليفها بشكل جميل ورائع ولامع، وكذلك تركيب أكسسوارات أخرى مثل حامل الهاتف وغطاء مقبض التعشيق، يعني الفيتس. إذا تابعوا معي أعزائي بعد هذا الفاصل.
دونك نحيدو البيب نمشيو للبارامتر نورمالمون هنا غتكون هنا البارامتر لا جونيزين دونك بعد الزروع لا غادي خاصك نوض باش يكون في الكتاب. لا كون محفوظين هذا 33 68 هنا 33 68 يعني بزاف. دونك اللود هذه ما عرفتش شنو هي دابا هذه مبرقانه هذيك اسمح لي باش 30 دونك باش ندخل لي بارامتر لو سون نمشيو لو سون تما بقى كاع كدوز صافي هو هذا هي هذيك دابا اللي حيدنا. اوكي دابا غادي نديرو شي كاع هي هذه مثال